طيب، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم الجمعة 5 يوليو 2024، تكية الفاشر، مبادرة منظمة السودانيين بفرنسا، مبادرة 1 يورو. اليوم الجمعة توفر بدعم كريم من مبادرة 1 يورو لمنظمة السودانيين بفرنسا توفير وجبة الفطور للنازحين بمراكز الإيواء بحي أب جربون. اليوم الجمعة إن شاء الله بداية التوزيع الآن، نحن في أب جربون لبداية التوزيع إن شاء الله. الكلام ده مع واحد انت لكن السف اللي انت ماشي فيه ده، السف ده انت ما بتعرف اديت منو خليت منو، وهسه ممكن ادي في اسره ستة سهل انت وديت. بنسى. ترون أمامكم الصفوف الطويلة لعملية التوزيع الأكل بمبادرة كريمة من منظمة السودانيين بفرنسا، مبادرة 1 يورو تكية الفاشر. اليوم الجمعة يوم 5 يوليو 2024، عملية توزيع الفطور، الصفوف الطويلة اللي انتم أمامكم صفوف طويلة جدا جدا، صفوف طويلة جدا جدا. يعني ده كله الناس ده منتظرين الفطور، يعني ده كمية الناس المنتظرين الفطور، يعني ده كمية الناس المنتظرة الفطور. نتمنى انه يعني شوفوا المعاناة الحقيقية، ده معاناة حقيقية، معاناة حقيقية جدا جدا. ونحن نفتكر انه كل اولادنا، اولاد الفاشر، اولاد شمال دارفور بكل بقاع العالم مختلفة، اهلكم في بقاع فاشر وكل المناطق النزوح في حوجة ماسة الى دعمكم. يعني بس اتخيلوا ده صفوف حارسين وجبة الفطور، يعني ده صفوف حارسين وجبة الفطور. ربنا كده ان شاء الله يحطوا في حسنة الناس.